انتم كيف كتشوفوا صعيب الحال باش نوصلوا، ولكن هكا كنحاولوا نوصلوا للقمه. اليوم جاتني صعيبه هاد الخرجه، طلعنا بزاف و مشى ليا السفل شحال ما كنطلعو كيتقاضى الاكسجين. انا كيصعب عليا الحال، ولكن نغامر نكمل هكا. كيف كتشوفوا جينا في الثلج كطيح وحنايا غاديين فيها مع القد ديالنا. ها هو القد ديالنا، شوفوا في الجبل، شوفوا الثلج كي داير. جبلية في سلسلة جبال الريف اللي واصلة لاخر العلو ديالها 2456 متر فوق مستوى البحر. وتصادفنا مع هذا الجو عاصفة ثلجية، عاصفة أول مرة كنشوفها في حياتي هذه، وحنايا غاديين فيها، ماشي غنرجعوا، غاديين القدام إن شاء الله. حكيم سير على الله سير. انا الحمد لله رجع لي السفل ديالي وكنحس بالاكسجين مزيان دابا. لحقت الدراري ديالي الجروب ديالنا هما ملي بديت يلا طلعت واحد من الساعه. كان صعيب عليا الحال، كان ناقص ليا الاكسجين، ولكن ما بغيتش نرجع. كيعجبني التحدي ونتحدى هاد الخرجه اليوم ونوصل للقمه ان شاء الله ديال جبل تيدغ.
كيف كتشوفوا قريب نوصلوا ان شاء الله. صعب علينا الحال الصراحه. انا بعدا كنهضر على راسي، انا بعدا جات لي صعيبه هذا الرحله، لان كاين الثلج وكاين البرد وكاين الصعوبات والاكسجين والو. جات لي صعيبه الصراحه، ولكن نغامر حتى نوصل للقمه ان شاء الله ديال جبل تيدوح. ضروري نوصل ليها. دابا جبنا العواد، ملي غنوصلوا الفوق كاين واحد بلاصه غنديروا العافيه ونبقاو معاه شويه تما ناكلوه نشطوه ديك الساعه ونرجعوا ان شاء الله. قريب نوصلوا للقمه. اخي عابد كيف جات الرحله؟ الرحله واعره الرحله واعره كنديروا الدراشي اول مره انا بعدا في واحد الجو فيه الثلج صراحه والله العظيم الا زوين بزاف. جينا مع الثلج جات واعره هي واعر والله العظيم. اول مره صراحه عماد ديالي الجو زويون بزاف والله. اول مره انت مع هذا الجو هذا. مشينا بزاف الخطرات الثلج وراني هذه المره احسن الرحله هذه احسن رحله، حيت صعيبه فيها الصعوبات ولكن التحدي مزيان. نديروا العافيه باش هي جبنا العواد مع الدراري نديروا العافيه في نديروا العافيه. يلا تحياتي لك. شوفوا واحد المنظر عجيب جدا. انتم كيف كتشوفوا صعيب الحال باش نوصلوا، ولكن هكا كنحاولوا نوصلوا للقمه. كاين واحد الصعوبه كبيره بزاف، كاين صعوبه كبيره. شوفوا الثلج بنادم كيعود كامل. انتم بنادم كيعود. ايوا ما بغاش يتقاضى هاد الطريق، والله الا ما بغاش يتقاضى. الثلج كطيح، الثلج بزاف. وي والعاصفة عاصفة ثلجية. اخيرا وصلنا تيدغان. احنا راجعين مع الدراري. مشينا جلسنا واحد شويه في واحد المحل، درنا العافيه. المهم دابا غنرجعوا. كاين الثلج بزاف وكاين البرد بزاف. واحد المهم دابا غنصور لكم اللقطات وصافي. يلا السلام عليكم. سير حكي سير. كتشوفوا حنايا راجعين. غندير سكي، ما نقدرش نتمشى على الجبل. غندير سكي وصافي.
هكا دغيا يموت. شلق المغرب قال واحد سير. بقينا هنا في الطريق غادية معنا. يلا يلا.